الله يسلمك، صحة. لا، très bien، surtout كي تكون مع علي. يكون مع السي une-deux يا صوالح. لا لا، هو اللي واقع في ال une-deux، انا نتبع برك. تحكم ال rythme مليح. لازم. ça va، فطرتو مليح؟ الله، الحمد لله، الحمد لله. مليح. الحوت. Je like. في الماكلة. ايه. في الماكلة، الحوت في الماكلة. Bien sûr. Je like. وفي السيادة؟ آه. No like. خاطيني السياسة، ما نعرفش. خويا عبد الله، الحوت كيف كيف؟ نحب الحوت صح. تحب الحوت؟ آه، بزاف بزاف، c'est mon plat préféré. سيادة كيما علي انا خاطيني والله، ما نحب هكذا نروح نشوفهم كي يصيدوا وكذا، ما عنديش la patience تاع نروح نقعد هكذا حاط هكذا سناره وقاعد نستنى هكذا، تجيني ثقيلة شوية. ما عنديش الوقت، ما عنديش، voilà، ما نصبرش كيما يصبروا الحواتين هذوك الصيادين تاع الصح اللي يعرفوا كيفاش. علي بن شيخ، السطاد تحب تروح ليه ولا ما تحبش تروح ليه؟ تشوف ماتش. هو دركا ما نروحش، ça fait des années ما نروح. donc ما عندك aucun goût؟ لو كان ندير la sieste في الدار، نزيد نروح للدار للسطاد ندير la sieste، ما نروحش. رضوان، بلا ما نحكيو على المهنة، ما نحكموش بالمهنه، نحكمو كمواطن عادي، est-ce que تروح تشوف championnat ولا ما تشوفش؟ نحب نروح لل stade، mais مانيش نروح à part les grands rendez-vous تاع l'équipe nationale هكذا، coupe du monde ولا، mais ما تقدرش دوك تروح يقلقوك شوي، ماشي يقلقوك الغاشي ولا، mais premièrement ما كانش les conditions adéquates باش تروح تشوف match football في الجزائر. شفت انا dernièrement رحت لقطر، شفت la finale تاع كاس الامير، بالك في en Europe تقدر تشوف ماتش في الجزائر ولا c'est difficile de voir un match، parce que انا mon rêve c'est que نروح ما نشوفش في cabine تاع la presse وين يريحوا les journalistes، ماذا بيا نريح مع ال public. كنت نحب بزاف نريح في ال 11 5 juillet، كنت نحب نريح في ال 11، نحب ال virage تاع بولوغين، نحب في ملعب 20 اوت côté droit. Dommage دوكا ما تقدرش تروح معاه، غير كيما يقول لي علي، يقول لي لازم دير بيريكا، à chaque fois يقول لي انت لازم دير بيريكا، صح؟ لا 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 لا، بيريكا ما يعقلش. نولي ليك علي بن شيخ، ال papillon، papillon اللي يلبسوها في العنق. إيه. في العنق. اش به؟ تحب ولا ما تحبش؟ اه، نحب. Tu préfères à la cravate؟ Ah oui، mille fois. لازم يقول لك علاش. قلنا علاش. آه، هذيك ما نجمش نقول لك. واعرة، علاش؟ في عرسو الناس كاع كانت تضرب كرافطه، هو دار بابيون. نحب بابيون زمان، le style américain، papillon كذا يعجبني. Pourtant عاشت اللبسه c'est l'Europe، c'est فرنسا، طاليان، c'est هذوما، ولكن في les costumes وهاد العفسة y a pas mieux que papillon. Enfin انا رايي، دوك كل واحد واش يحب. Mais يديك حطها. الله، ومن بعد ضرب كاساتين من بعد. قالوا له بزاف لازم تلبس البابيون، بزاف قالوا له. وانت سي رضوان؟ نعم. بابيون؟ Non. C'est pas ton. انا ni papillon ni cravate، نحب نكون عادي هكذا. لازم même في l'émission تاع الحد généralement نلبس كرافاطه، و l'émission تاع الخميس ما نلبسش. البابيون لو كان يحكموا عليك؟ بابيون نلبس pour faire plaisir لعلي بن شيخ، لعليلو، pour faire plaisir هو، comme هو يحب البابيون، بالك خطره نلبس papillon juste pour lui faire plaisir. شيخ، تنس تحب ما تحبش؟ لا، نحب نشوفه. تحب تشوف تنس وتفهم له مليح؟ لا، ما فهملوش مليح، نعرف بلي il faut pas la balle تخرج en dehors du carré. J'apprécie هذا ال sport لان c'est difficile وفيه كاع la technique، كاع les sports فيهم la technique. نحب نشوفه، ولكن باش نفهمه كاع يكذب عليك، ما نفهموش. كيما tennisman ما نجيبش يفهم كلش ال football. صح، فيه la passion، فيه تشويق، عامل تشويق. Ah oui، فيه، bien sûr فيه، et c'est beau، c'est beau. رضوان، تنس؟ J'adore، surtout Roland Garros، نشوف ويمبلدون، نشوف هكذا ماتش تاع التنس نقدر نريح 4 سوايع، كاين des matchs يلحقوا حتى ل5 سوايع. Mais surtout نحب نادال، نحب نادال par rapport les autres. علاش؟ ما على باليش، parce que بالك espagnol، بالك je sais pas، بالك par rapport à ça. ما نحبش le Suisse هذاك فيدرر، ما نحبوش بزاف. ما على باليش، ما يعجبنيش بالك la coupe تاعو، je sais pas. هكذا ما يدخل كي يلعب هو ونادال نسيبورتي نادال، يلعب هو même مع واحد ضعيف نبقى نسيبورتي هكذا في قلبي، ماذا بيا هذاك الضعيف هو اللي يربح فيدرر. شيخ علي، voyage en avion، طياره، تخافها ولا تحبها ولا؟ والله دركا وليت نخافها والله غير. ما تفواياجيش الطياره؟ والله راني نفواياجي في البابور، بصح لازم هاد الايامات لازم ندير، لازم نروح في الطياره باش نعاود. ماشي نخافها، c'est شغل phobie، ما تخافش، اللي يامن بربي يعرف. نبيع لكم، انا قلت له روح معايا القطر، قال لي non ما نجيش. لا لا، ما قال لي انا عندك. ساعتين ما نروحش، قال لي نروح 7. لا لا، واش نروح ندير في القطر احبابا؟ مليحه، تشوف. لا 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 لا، شفت انا les gratte-ciel وترقى نهار شفتهم نهار كانوا هاد البلدان كاع ما كاين والو في لوس انجلوس، donc ça me dit rien. لا باش نروح انا فواياجيت في حياتي، donc نروح لقطر باش نشوف gratte-ciel طالعين، نشوف c'est beau. Comment ça se fait que بكري كنت فواياجي normal، دوكا وليت؟ والله غير non، ماشي فواياجيت، درت قريب العالم كاع وصراو لنا des choses في الطياره، وين ال réacteur شعل في النار، حبطنا باري في نيس وليو نحبطوا في الجزائر، عاودوا سقموا الحاله. صارت لنا في l'Afrique، ça j'ai eu beaucoup. L'équipe nationale كنا رايحين شهر قبل 82، قبل ما نروحوا la Coupe du monde، رحنا خيل خيخول، الطياره حبطت بينا واحد الميل دق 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 دق، اللي مصروع مصروع في وقت الفطورات، طباسه طايحين، تقول لك تشوف فيلم، العياط. عاودنا ركبنا في كي رحنا la Coupe du monde، رحنا في un avion militaire Hercule، رحت فيه، فهمت؟ ولكن هادو derniers temps هادو ما فواياجيت، لعبت بزاف، دارت هكذا بزاف، ما حكمتني شغل phobie. بصح باش نقول لك نركب فيها، نركب باذن الله، نركب باش نحي هاد la phobie، ماشي الخوف، هذيك la phobie هذيك مانيش عارف علاش، peut-être فواياجيت بزاف، peut-être كبرنا، peut-être je ne sais pas. رضوان، السؤال هذا ça concerne le paranormal. Non، لا لا، les non، تعيا تعيا، surtout تعيا. رحت تروح l'Afrique du Sud 12 ساعه، 10 سوايع، تروح لريو دي جانيرو، البريزيل كذا، c'est loin، تعيا تكره وتجوز هذوك واسمو turbulences، les zones de turbulences كاينين. Mais باش نخاف هكذا زعما طياره، اللي يخاف بزاف في سعد بورحلي، كنت نروح مع l'équipe nationale يموت بالخلعه. فاروق بالقايد، فاروق بالقايد ثاني في الطياره تقول له اعطيني مليار نحبسها، كي تكون دير هكذا يقول لك نعطيه لك دوكا، حبسها برك. كاين les joueurs اللي عندهم، اللي كانوا يفواياجيو معنا normal. شيخ، الحومه، تحب الحومه ولا ما تجيني في حومه، donc ماذا يدخل الدار ولا؟ لا، الحومه دوك ما بقاتش كيما كنا، دوك تسمى مع الخدمه التعب يعيا شويه وكذا، préfère يدخل يريح، يدخل للدار يريح، راهو في اوروبا شوف football ولا كاش magazine ولا كاش، فهمني؟ Donc ما بقاتش حومه دوك هذيك. انا والله مع الخدمه راني نخرج على 12 تاع الليل، alors من ذاك الوحده تاع الصباح في الدار راني دايرها نرقد، ندخل نرقد، صباح نعاود نخرج. Je suis pas trop déjà là، je suis pas trop قهاوي، نريح في القهوه ولا، mais عندي les amis تاوعي هكذا proches، صحابي نتلاقاهم de temps en temps، نهار نكون libre في la journée نتلاقى صحابي، je sais pas، ماشي بالضروره نتلاقاهم في الحومه، نتلاقاو dans un endroit وين نكونوا à l'aise، نقصروا، ما نقصروش على ال journalisme و football، نحكيو على حوايج هموم الدنيا، mais je suis pas trop trop حومه. كبير ما يطير، نعاود نتبع معاك، كبير ما يطير، في سكنتو ما يحير. في سكنتو ما يحير. في سكنتو ما يحير، 100 سنة من حياته يسير. 100 سنة من حياته يسير. نعاودها لك. كبير. كبير ما يطير. كبير ما يطير. ما يطيرش. كبير ما يطير، في سكنتو ما يحير. في سكنتو ما يحير. 100 سنة من حياته يسير. شكون هذا؟ جمل. Éléphant. صغير على l'éléphant. نعطيك واحد l'indice: يعيش في البحر ويعيش في البر. في البحر وفي البر. بعيش حمام. ماشي الحمام. يعيش في البحر ويعيش في البر ويولد في البر، يولد في الرمل ويروح يمشي يمشي يمشي. فكروا. يمشي يمشي يمشي. وبيعلي عليا يعني يفكرون. كلام exactement. c'est درجة تاع الديفينيات. ما نعرفش انا هادو. 1-0 هكا. هو كيفاش انا بيا بعد انا كيف انت ما فيش تهضر معنا تلعب هذه هكذا. 1-0 ليا، voilà. Voilà، تشتي ليا 1-0 ليك. نولي لك علي بن شيخ. باقي نجيبها انا، لا قال لي خلاص. عندك trois و normal كاع. عندك عمي علي، le défi deuxième ليك: زاير. زاير بيك. يتمناه قلب كل مؤمن يهواه، يا ريت نعيش في حضانه. نعاود لك: الزاير يتمناه قلب كل مؤمن يهواه. يحبها. يا ريت نعيش في حضانه. كعبه. 0 direct. Parce que هذه كان متمنيها، ان شاء الله ولا حب ربي راح لها. عاش قلت لك الطيارة نركبها. ان شاء الله. إن شاء الله. كل يلحق ليهم. ان شاء الله. طيارة لازم تركب باش تروح. Bien sûr. افضل لاعب في التاريخ. ليا؟ نعم. Football. نعم. بيلي. عضوان. مارادونا، parce que بولي لازم نبرر ولا نقولوا خلاص. بولي انا ما نوافقش، d'habitude بزاف يقولوا يتوافق عليه في حوايج بزاف، هذه ما نوافقوش. بولي الوقت اللي كان فيه تسمى ال football ما نقولوش كان ساهل، c'est un grand joueur pétri de qualités، دا Coupe du monde 18 ans، 17 ans دا Coupe du monde. بصح مارادونا في الوقت تاعو 3 Coupes du monde، mais مارادونا في الوقت تاعو وحده، parce que البرازيل كانت une grande équipe، بصح هو وحده قدر يجيب Coupe du monde للارجنتين وزاد الحق finale Coupe du monde، كان قادر يديها وحده. Donc يقول لك وحده. مع نابل راح، نابل كانت والو، نابل دا معها Coupe d'Europe، دا معها championnat. C'est un joueur راح لبرشلونة خلى تاريخ malgré ما داش des titres، parce que le joueur انا pour moi c'est pas غير les titres، c'est un joueur complet، c'est un joueur دوكا dans 100 ans يبقاو يحكيو على مارادونا. Charisme يعني. انا ليا مارادونا هو ببلوطه يقدر يلعب لك football، بوسمو يجونغلي لك، يعني c'est un joueur hors norme، c'est un génie. دوكا لازم عليه قلنا علاش بولي هو le meilleur joueur، على ماشي مارادونا. انت قلت هذاك الوقت peut-être بولي à peu près شغل سهل شوية ال football. ما قلت سهل. اي à peu près. انا نقول لك هذاك الوقت اللي واعر، علاش؟ خاطرش هذاك الوقت les défenseurs عنده ال droit يضربك يكسرك. اللي كسر هو déjà. إيه كسروه ومارادونا كاع تكسر، بصح وقت مارادونا وروح لليوم ميسي وكذا، les attaquants هادو sont protégés par l'arbitrage. بكري ما كانش protégé، يجي يشوف يعطيك يخملك، علاه كان plus dangereux. بصح مارادونا كانت واعرة. وبولي ماركا. مارادونا يلعب pied gauche، بولي pied droit ما يعرفش يلعب. بولي لزوج رجلين، مارادونا بدماغ خاطيه. بولي يقدر يطلع لك يفوت كاع اللي طوال عليه يفوتهم. بولي ب coup de ciseaux يامورتي ويضرب، مارادونا ما يديرهاش. مارادونا مخ صح. Après بولي انا ليا ما كاش، بولي complet، pied droit، pied gauche، دماغ، ciseaux اللي تحب، يضرب بال gauche coup franc، يضربوا بال droit. ولهذا bien sûr من بعد بولي يا مارادونا يا كرويف يا با يا بوك ميسي. دركا بولي مارادونا يجي كرويف. خلينا بولي مارادونا يبقى وحده. ومن بعد يجي كريف وكاين كريف، كاين زيكو، ميسي. انا ليا ميسي يجي مور. انا ليا ال meilleur joueur de tous les temps c'est مارادونا، من بعد يجي بولي، من بعد يجي ميسي، parce que ميسي واش هو يدير نظن بلي ما زيدوش يشوفوه plusieurs années، ما تقدرش تشوف. لاعب يقدر وال problème تاع ميسي، او ماشي ال problème، l'avantage اللي عنده ميسي باش نحطوه مع top 3، مع الثلاثة الاولين، c'est que il est régulier. Chaque année marquer اكثر من 40 هدف في الموسم، يلحق l'équipe تاعو، les passes décisives. C'est un joueur ثاني نقدر نقول لك complet. C'est vrai que gaucher كيما مارادونا برك، mais c'est un joueur hors norme. انا je pense que il méritait. انا ما وصلتش، شفت les vidéos برك تاع كريف، mais je pense que même بولي، انا ما عرفتش نشفالو، شفنا les vidéos تاعو، c'est un grand joueur. كاين مارادونا، بولي، من بعد يجي ميسي، ومن بعد حنا، bon، la génération تاعنا مورانا يزيد يجي كيما راهم يهضروا كامل على كريف، قال لك c'est un joueur hors norme. بعد كاين beaucoup de grands joueurs à l'image تاع في وقت من الاوقات كانوا des joueurs تاني كيما disons بلاتيني تاني، s'il a marqué son empreinte، mais ما يلحقوش هذوك les joueurs، صح، انا معاك. هما شوف، كاين بزاف ناس، surtout les jeunes، كي تسقسيهم يقول لك ميسي خير منهم ولا يقول لك مارادونا خير من كلش، alors que normalement non. اللي ينجم يجوجي الناس اللي شافت بولي يلعب، شافت كروف يلعب، شافت مارادونا يلعب، ولحقت دوكا ميسي يلعب، فهمت؟ هادو اللي ينجموا يشوفوا، parce que اللي ما شافش تنجمش تقول هذا soit تنجمش تقول هذا خير من الاخر. نروحوا question اخرى او سؤال اخر: ناديك المفضل في اوروبا على النادي، club؟ ال club préféré عندك في اوروبا. دوك تشوف، تحوس تشوف ال club ولا l'équipe اللي تلعب؟ Le club préféré عندك انت اللي تحبه في اوروبا. انا ال club اللي نحب نشوف l'équipe هذه تلعب تاع هذا ال club هذا، parce que فرق بين club و équipe. هي اللي نحب نشوف ال football تاعها هو احسن كره في العالم، انت تعرفها شكون؟ برشلونه. ايه، وشكون احسن لاعب كره في العالم؟ برشلونه. إيه خلاص، donc نحب نشوف هذيك المتعة ونحب نشوف les autres clubs، les autres équipes كيما الريال، كيما البايرن، جوفنتوس، pas mal de توتنهام. دركا نحب نشوفهم ارسنال، malgré ماهيش الاولى ولا، mais عندها quand même un beau jeu، mais دورتموند. بصح بارسا c'est كيما انت طيب في الكوزينه، دوك نجم نفنن لك، ما نجمش نفنن معاك. رضوان. وكاين قلت نحب الاندية العريقه في ليفربول، في l'Angleterre نحب ليفربول، تسمى نحب ليفربول في l'Angleterre، في ال championnat تاع l'Angleterre. في ايطاليا نحب جوفنتوس، اسبانيا برشلونه. تسمى من اللعب تاعهم، قلت لك من وقت روماريو، ماشي تاع دوكا اللي لو ملي جاو les jeunes تاع جدد هادو ولاو يتبعوهم، نهضر لك على بكري. ففي فرنسا نحب مارسيل، ما نحبش PSG. هادو هما les grands champions. في الالمان نحب بوريسيا دورتموند على جال الجمهور تاعهم والاجواء اللي يديروها. علي بن شيخ، فيلمك المفضل؟ ها؟ فيلمك المفضل. الفيلم؟ Préféré اللي كي تشوفو 200 خطره ما تكرهوش. فيلم algérien ولا؟ المفضل عندك، يقدر يكون جزائري، يقدر يكون حاجة اخرى. تاع الهيها تاع الخارج، الفيلم كان يعجبني بزاف، c'est Le Parrain. تسمى كاع la série؟ اه، الاحسن acteur في العالم tous les temps ليا هو مارلون براندو، donc يلعبوا فيه غير les grands top هذاك. وحتى اللي جا موراه الباتشينو. الباتشينو. وهنا في الجزائر نحب pas mal de films، ولكن نحب beaucoup plus تاع لا وين كاين ربي يرحمه رويشد، هو الفيلم تاع l'inspecteur طار هذاك، انا ما تكرهوش هذاك، ربي يرحمهم كاع. رضوان. في الجزائر وين يكون عثمان عريوات نموت على les films تاعو، à part فيلم تاع امرأتان. عثمان علي. عثمان عريوات هو اللي في الجزائر، surtout الفيلم تاع الطاكسي المخفي، كارنفال في دشرة، ماشي واسمه هذاك الفيلم تاعك تاع سوق الليل اللي حل في الليل، سوق امك اللي حل في الليل. قالت له يا راجل بالك مازال ما اه، قالها سوق امك اللي حل في الليل، نسيت اسمه هذاك، واسمه عائلة كي الناس. وين كاين عثمان عريوات هذوك هما les films préférés. نحيوه بالمناسبه، نطلبوا له كما قال لك طول العمر ان شاء الله، وان شاء الله نزيدو نشوفوا d'autres films تاعو. وفي l'étranger نشوف بزاف les films d'action، par exemple الفيلم اللي m'a marqué هكذايا Le Fugitif تاع هاريسون فورد. فيلم شباب، même تعاود تشوفوا زوج خطرات، ثلاث خطرات، فيه مليح هكذا، فيه تشويق. Voilà, les films d'action نشوف هكذا، surtout كي نكون long trajet في voyage هكذايا، ندير deux trois films، نخير هكذا نشوفهم حتى نلحق 6 سوايع، 7 سوايع، قيس deux films، trois films. علي بن شيخ، مغنيك المفضل؟ الجزائر. زعما في العالم، مغنيك المفضل. في الجزائر انا نحب شعبي، نحبهم كاع، كي كاع نحب نسمعهم بكل صراحه، كاع les chanteurs شعبي تاعنا كاع، من الحاج الله يرحمهم تقريبا كاع، الهاشمي، عمر، بورديب، القبي وارواح، كاع نحب نسمعهم كاع. و à l'échelle internationale؟ À l'échelle internationale نحب la musique anglo-saxonne، française. Beatles تحبهم؟ لا، bien sûr، les Beatles نحبهم، كاين بزاف، كاين beaucoup de chanteurs et de chanteuses de haut niveau. بوب ديلان. بوب ديلان حاجه اخرى، Dire Straits، هذوك موسيقى. درت له خطره في الطوموبيل، كنت جاي في الصيف، قال لي فكرت لي يوم. ونحب البلوز، البلوز هنا. ثقافة هذه. Bien sûr، الحمد لله، البلوز والجاز. انا نهار رحت لوس انجلوس دخلت شفت الجاز، درت la chaîne مع الناس، ومن بعد زرطينا، جاو واحد مسافر تماتيك عايشين تما. عرفوك؟ شافوا لا، رحت معاهم. رحنا كيف كيف، قلت له la chaîne، انا حبيت نلعب زعما شغل، لا، قلت له نديروا la chaîne، قال لي اروح، قلت له يا ابن عمي حتى هنا ما دريسيتوش انتوما. وفزنا وشفنا l'un des meilleurs في العالم اللي يقولوا له تشيك كوريا. ونهار جا هنايا ممفيس، c'est صح، جا هنايا في الموغا، رحت شفتو كاع. بلوز ولا الجاز تسمع كاع ناتك. دوكا ماهوش راح. ما كاين والو دركا، يا ريان تسمع غير يا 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 يا، بقى والو دوكا. واش من الموسيقى كاين دوكا؟ مغنيك المفضل؟ الشعبي، المرحوم عمر الزاهي، c'est le top des، ربي يرحمه ويوسع عليه، c'est mon chanteur préféré، malgré que نحب تاني الهاشمي قروابي. العنقه الله يرحمه ما نقدرلوش، مستوى بزاف طالع، ما نفهمش، tellement niveau ما نقدرش ما ندخلش في الخيط كما يقول، ما نركبش. Voilà، يعني كنت نحوس على le mot تاع الركبه. Mais عمر زاهي c'est le top des tops. Je pense que الجزائر فقدت اسم كبير من اسماء اللي ils ont marqué l'histoire تاع الشعبي. يرحمه برحمة الله ان شاء الله. و à l'échelle internationale؟ نسمعش بزاف، نحب موسيقى حالي. لا لا، ماشي على عبد الحليم، au contraire، نحب نسمع جورج وسوف، mais دوكا خلاص il produit plus، يعني نقول لك بكري شويه. ما نحب موسيقى calme هكذا، شويه شويه calme. نحب موسيقى تركيه، تسمى ما نفهمش واش راهم يقولوا، mais la musique عندها شويه علاقه، mais sinon ما نسمعش. كان واسمه شكون؟ قبل ما يسلم كات ستيفنز يسلم. Oui. يعني mais دوكا كيما قال لك علي، الموسيقى هذه تاع دوكا ما باك ما قدرتش انا، داك ال robotique هذاك، يعاودوا نفس الهضره، كلمه يبداو يلصقوا، مع احترامي لكاع ما كاش. Voilà, alors ماش tu peux pas entendre ce genre de musique، ما غالب. Alors on se contente de شعبي، موسيقى حلوه ونقيه ومفهومه. الله يرحمه، خلانا شي تراث. Oui، الله يرحمه ويوسع عليه. نولي لك الشيخ، الأكلة المفضلة لك؟ ها؟ الأكلة المفضلة لك التقليدية. اكله؟ الماكله اللي تحب. ماكله. الماكلة التقليدية. اكله بالعربيه يا اخي، دوكا تتجر تعرف. مازال ما تعلمتش مليح العربيه. تعلمت العربيه. لا. Avance شويه. انا بكل صراحه نحب الطعام. كسكس. كسكس نحبه. كيما كان تحبه؟ كيما كان، مسفوف، بالجلبانه، غير باللبن، غير بالزبيب، غير باش، غير بالبتيخ ولا بالدلاع، انا نحبه الطعام، نحبه. رضوان؟ انا واش طيب العجوز كاع الحاجه بنين، même كي دير les frites omelette، عندها frites omelette تاعها ماشي كيما تاع الاخرين. كاينة أكلة تقليدية اللي تحبها بزاف؟ نحب، bon bien sûr ما كاش Algérien ما يحبش الطعام، surtout قلت الطعام تاع العجوز، تاع الحاجه، mais نحب تاني aussi الماكلة اللي نحبها زعما هكذا في الدار كي زعما لازم نحب ناكلها ونستبنها، الدولمه، دولمه، دولمه بطاطا قرنون بالفلفل، تسمى عندها يدير لها واحد الحوايج ما يديروهمش واحد اخرين، مع احترامي لك. نولي لك بن شيخ، اجمل بلد زرت؟ اجمل بلد زرته؟ Il a attiré ton attention، مازال دايما شافي عليه. والله شوف، بكل صراحة j'ai voyagé dans ma vie، رحت partout، رحت partout وحوست. نهار رحت les États-Unis كنت مدهوش في الطاكسي هذاك من l'aéroport وانا مكسل غير نشوف هكذا les gratte-ciel طالعين، les routes larges، حاجة اخرى، c'est un autre monde. زيد 79 تروح تفيزيتي هوليود وين les artistes، وين يتورنيو les films، تشوف un monde vivant عايش 200 à l'heure. بصح كنت تقول لي تعيش فيه، نقول لك لا لا، ما نجمش، ما نحبش نعيش فيه. شوف، انا deux pays اللي يعجبوني في حياتي في l'hiver، اللي ماذا بيا نكون فيها ونحوس فيها ونشوفها ونقعد فيها، هي باري. Pour moi Paris c'est Paris، c'est magique. عاصمة الجن والملائكة. يعطيك الصحة، أنا باري حاجة أخرى. وفي الصيف لي أنا ما كاش كيما اسبانيا، ما كاش كيما اسبانيا، يكذب عليك. أنا هكذا تقول لي وين تحب، نقول لك روح أنت وين تحب، أنا خليني في اسبانيا. C'est dommage que احنا بلادنا شابه بزاف، ولكن sur le plan naturel كيما خلقها ربي، mais le reste ما شفناش، c'est dommage. عندنا la côte، عندنا الجبال، عندنا الصحراء، عندنا tout، mais finalité C'est dommage. انا والله غير نعطيك بلد من كل قارة وين زرت البلدان تسمى. البلد اللي ما تسمى خلاك، t'a marqué. اللي m'a marqué هكذا c'est la Suisse، Crans-Montana. La Suisse هي اللي m'a marqué البلاد في l'Europe. Mais عجبتني ثاني بلاد ما كنتش على بالي بلي لقاها هكذاك شابه بزاف، انا كنت نسمع الاسم ناميبيا، لاصقه في l'Afrique du Sud. انا je m'attendais ناميبيا نروح نلقى كيما قارة افريقيا السوداء، اسمها l'Afrique noire، هي بالعكس كانك راك في les États-Unis. بلاد بزاف شابه، كيما قال لك علي، طرقان عراض، بلاد نقيه، الناس عاقلين، كلش منظم، les gratte-ciel ثاني. و l'Afrique du Sud عجبتني وما عجبتنيش، تحس باللي كاين deux mondes، كاين les blancs مع الاخر، مازالت هذيك يقول لك راح التمييز العنصري، بصح تحس باللي ما مش عايشين مهنيين، كاين شوية l'insécurité في واحد المناطق. و bien sûr البرازيل، البرازيل c'est بلاد شابه بزاف ثاني، faut dire la vérité، malgré que la Coupe du monde هذيك ما استبنيناهاش parce que قعدنا نلعبوا بزاف les villes، alors ما حسيتش، j'ai pas apprécié، mais عجبتني البلاد. Mais قلت لك ال numéro 1 c'est la Suisse. نروحوا للسؤال الاخر او الاخير. علي بن شيخ، الحاجة اللي ما تسمحش فيها وين ما تروح؟ وين نروح وما نسمحش فيها؟ وين ما تروح ما تسمحش فيها. ما نروح نديها معايا. الساعة. لا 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 لا، انا كي نروح à l'étranger ما تروح ما تسمحش فيها. دوك ولا هنا كي نبوجي، portable، téléphone. تليفون. تليفون هنايا ولا l'étranger ماذا بيا يكونوا toujours العائلة معايا. وين تروح لازم يتبع. ها وين نحب انا نديهم ماشي. رضوان، الحاجة اللي ما تسمحش فيها وين ما رحت؟ ما نقدرش نديها معايا وين ما رحت، c'est les parents، بابا ويما هما اللي même كي نروح vacances نديهم معايا، tellement تما نديهم معايا. Mais حاجة اللي tout le temps عندي c'est التليفون. دوكا ولينا تليفون، فهم لو كان تروح كاش جزيرة معاك تليفون ولا charge ما كاش. ما يحب الحوت، يحب ياكل الحوت، يحب ماكله بنينه، ماشي. الشيخ il est sélectif. Mais n'est pas، il est sélectif، بصح ما يتشرطش، n'est pas، ما ياكلش بزاف زعما un grand mangeur هذوك. وثاني ماشي ما يتشرطش، فرماج، زيتون، من داك حاجة خفيفة ياكل، ما عندوش problème. ما il est pas trop trop زعما دوك exigeant يلعبها ي demander زعما ماكله luxe, non. Bon, يحب الحوت. شكون ما يحبش الحوت؟ يحب الحوت، يحب قعدة مليحة هكذا، mais ولا ياكل وين جات. شوف الماكله. يجي ياكل معك في Tanger، باب الواد، في لوساندي، وين جات ياكل. اه، وين جات. Populaire, populaire. L'essentiel تعمر كريشه هذا. هذا ما كان، هذا ما كان. نجي لك بن شيخ، نسقسيك على رضوان بوحنيكه. يقولوا بلي ما يحبش كي يكون في l'émission ويكثر الحس باش ما يعرفوش ال monopole في الهضرة في débat. ها هو يغمهم كاع بالهضره، يفتش الحس، هو كاع يطيح عليهم. ايش بيك؟ ما ينجبولوش بيك. هو ي dominer tellement il fait l'émission تاعو de bon cœur، ما يخليهمش ي dominer هو. C'est ça professionnel, sinon يقول لي هذه واحده، برقه فيه واحده، هذه زوج، وقع خمسه، يبقى لي في زوج، هذه زوج. Avancer l'arrière، هذيك هي واحده، avancer l'arrière. يعجبني كي يقول لي ما نهضرش على حاجه، يقول لي ما نهضرش عليها، ما تقول لي لا دقيقه، نهضر برك حاجه طيبه. هذه هي ال cachet تاع l'émission. لا لا، normalement نربحوا قبيله، هذاك واش دار. هادو غير الفنانين. لا لا. هذا يروح ي marquer direct، غير يعطيو له tirer ولا ميسي، طب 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 طب، بعد يزيد ي marquer، يزايد بالغاشي، ينوض ويطيح ويطلع لهم الخلعه، حبط. علي بن شيخ، اسمع، علي بن شيخ يربحك، علي بن شيخ يربحك، normal. شنو هو جا عليا، عاودوا وريو قبيله، normalement نضربك بزوج. لا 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 لا، هذيك غادي نقول لك حاجه. انا كنت، لا لا، هذيك ça fait partie du jeu، كنت نقول له يلعب من هنا باش ما يشوفش هذه اللي منها. ما كلانيه لعبتها لي. لا لا والله ما قلت لك. هذه ما تحسبش، نعاودوها. لا لا، ما نعاودوش، خلاص كلاك، راح الحال. في ال off عاودوا وحده باش. خلاص خلاص، كان لا off لا نهضروا عليها في l'émission. هيا يا شيخ، هيا استعرف يا اخي، هذه فيلميتوها، قول له برك يوريها يوريها يوريها. بصح فيلمي ومن بعد بلي صوتا عليا وحده، انا ربحت والله. والله ما صوتت له، انا قلت له برك لعب من هنا. لعب لي. انا ديتو ال terrain ديالي باش ما يشوفش منها. دار هكذا يدو زعما غطاني. هذا تاع avancer اللور، لكن بالون ليه عاود avancer l'arrière. هو ما تحسن. الله يسلمك. مبروك علي، انا sportif، انا يدك، انا sportif، انا sportif، انا sportif انا. عم يستعرفوا، شوف. اه، يستعرف. Supporters ديالك واستعرفوا. والله c'était un plaisir. علي شفناه في بلاطو واحد اخر، ماشي بلاطو تاع 100% foot ولا تاع بالمكشوف. C'est un plaisir d'être avec علي، même في رمضان نتلاقاو، ça fait plaisir. نروحوا من داك، لازم يحكي لكم داك، نروحوا نجيبوا الكسره، نجيبوا شوية شوية هكذا، نقضيو، يغلبوا شوية رمضان. هذه ما سقسيتوناش عليها، هي شوية يغلبوا رمضان. C'est un plaisir، نقول لهم كامل صحة سحوركم وصحة رمضانكم والعقوبة العام الجاي ان شاء الله، وربي ان شاء الله ينقص شوية على الزواوله، surtout زواليه اللي ما عندهمش. ان شاء الله يكونوا les prix ناقصين باش الناس كامل تقدر تكون تكمل هذا تصوم رمضان. و à l'avance نقول لكم صحة عيدكم. شكرا. مسك الختام. نقول لكم يعطيكم الصحة انتم من قبل، نقول لكم صحة رمضانكم، صحة رمضان كاع الشعب الجزائري اللي في هنا في الوطن واللي راهم كاع à l'étranger، نقول لهم صحة رمضانكم. ان شاء الله في هذا رمضان هذايا تكون الرحمة ان شاء الله، surtout عند les commerçants ولا راهم مؤمنين ومسلمين كيما يقولوا، لازم يخمم على خوه يحبط في les prix، هذه وحده. وان شاء الله الناس اللي عندهم المال يتفكروا الزوالي، لازم يتفكروا في les moments هذوما اللي يخرجوا المال تاعهم. كاين des gens pauvres بصح ما يدومونديوش، mais jamais يدومونديو، ويقول لك اليد العليا خير من اليد السفلى. donc نقولوا لهم تفكروهم، لان هذا هو la période وين تنجموا تديو اجر كبير كبير. وان شاء الله ان شاء الله نجوزوا رمضان مليح، ان شاء الله البلاد تكمل في الهدوء وفي الهنا هذه، نحمدوا ربي اللي رانا فيها، وان شاء الله نزيدوا نلحقوا بالعيد ان شاء الله، ولا طول ربي العمر ناس تعيد مليح ان شاء الله. ان شاء الله ما يزيدش يجوع، كي يربح لي ما يزيدش يجوع عليا. واش عليه، واش عليه، هاك شوف، هاك شفتها. Les états finales 3-3 normalement ضرب زوج ويدي لي هكذا. لعب لعبك هذا، عن بالو football دق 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 دق، football راس intelligence، دارما intelligence، شفيك.